بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيحين أخبرت عائشة رضي الله عنها أنه إذا أقبلت العشر أحيا ليلة وأيقظ أهله وشد المئزر. هذا لأن هذه العشر المباركة هي ختام هذا الشهر الكريم، ولأنه أحرى ما تكون ليلة القدر في هذه الليالي المباركة، وليلة القدر ليلة خير من 1000 شهر نزل فيها كتاب الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيضا في هذه الليالي المباركة عتقاء، وفي آخر ليلة يعتق الله بعدد من أعتقهم في هذا الشهر الكريم المبارك. ولذا العشر المباركة هي فرصة ربانية عظيمة يجب أن يغتنمها العبد في الصيام، ويغتنمها كذلك في القيام، ويغتنمها كذلك في قراءة القرآن، ويغتنمها كذلك في البعد عن الملهيات والمشغلات وعن كل ما يبعد العبد عن عبادة الله سبحانه وتعالى وطاعته، وينصرف إلى عبادة الله سبحانه وتعالى وإلى التقرب إلى الله وإلى طلب العفو والعتق من النار. فالله سبحانه وتعالى جواد كريم يجود على عباده بفضله إذا أقبلوا عليه صادقين مخبتين منيبين. هذه بعض فضائل هذه العشر المباركة، وإلا فالفضائل كثيرة. أسأل الله لا يحرمنا ولا إياكم فضل هذا الشهر الكريم وهذه العشر المباركة وفضل ليلة القدر، إنه جواد كريم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.